السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ واهلا بكم بقصر و clan Legend. اليوم شباب مقطعنا عندنا خمس تحديات، يفوز بكل تحدي الى نقطة، مو تيمات، كل واحد واحدة. عندنا تحدي الطوبة، تحدي المعلومات، هواية تحديات. كلك بالصوف. زين، انا راح العب واتعب، ايش راح احصل بالاخير؟ اكو جائزة مفاجأة بالنهاية، خليكم شوفوا الفيديو للاخير. عندنا اول تحدي، اللي يفوز ياخذ نقطة طبعا، تحدي الطوبة، كرة القدم. من هاي المسافة الى هذا ال aim لازم يجيبون الطوبة، يعني بهذا الهدف، باي قوة، ضعيفة، قوية، اي شيء. ضيوف اكيد، يعني اكيد المعروفين لا يعرفون، الاستاذ الكبير مرتضى رضا الردستون، الاستاذ احمد. اليوم ماني. احمد خامس، الاستاذ الكبير HB مودي. حلقة جديده. كارتونه ابو الكراتين يعني. طبعا. واخيرا وليس اخرا سلار التركي الكبير الصغير. تعال مهاموس. ويلا، من يبلش؟ انا بلش. يلا احمد Games. يلا ابو Games، يلا برا. يلا. برا. إيه. برا. روح انطلق. استغفر الله. حبيبي والله، حبيبي والله ابو Games، معوض معوض. هاي اقرب مسافة. اقرب مسافة هاي easy، هاي تريق بيها كل يومين الصبح. يعني انت تلعب على كيف وما تدور محتوى وهم برا. يلا HB. حلوة حلوة حلوة. يلا يلا يلا، nice try، nice try، nice try، بالجاي بالجاي نعوض. هاي اقرب مسافة، يعني بعد مسافتين ابعد، شلون راح يجيبوها؟ محاولة واحدة، نعم. انا الهدف، انا الهدف. احمد Games الهدف يلقاها بوجهه. اوه قريبه. حاولت والله حاولت، يلا بقى ثاني. هو كذب شباب، شنو؟ جربته جربته. واعي. يعني طيني طيني، شنو هاي؟ ما دبرتوها؟ خراب امي. يلا. شنو؟ لك هاي شنو؟ ما دبرتوها. رمت. صدق رمت، لزقت ورمت. لاعب قديم، كنت العب مانشستر سيتي طبعا. طبعا كل مستوى نخله، هاي level 2 والاخيرة level 3. هاي وين؟ خل اعلمكم. ظهر احمد Games كان يحاول انه يشوي الطابة لان عندنا هناك مكان للشوي. اعزائي المتابعين، اول مرة استهزأت، هالمرة راح تسمعون صوت الصينية. هذا الولد قدوته ميسي. نعم. والتوقيت. بالضبط. شباب. بالضبط، بس انا يمناوي، يلا. طوى يا مشكلة ترى. صح. قاعد عوجه مو طاولة. صح، الكره عوجة، عوجة. عوجة، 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 بس اللاعب يعني ما يطلع اعذار. حرام والله، قريبه والله، قريبه قريبه، كلش قريب. والله بالكراتين. ها انذار انذار على احمد Games. هاي شنو؟ برا الملعب، هاي -1، كارتونه بالسالب، طلع من الملعب. عاد واحد يضربهم من غير مكان بس بعيد. كيفك بعد تبتعد اكثر بكيفك. اي اجرب بعيد. هاي اذا ما جبتها اطلب قرار مصطفى. انطلق. اي كفو كفو كفو، واخيرا واحد. والله تقول عمي، قلت انا اذا ما اجيبها اطلب قرار مصطفى. هذا level 3. صار مصطفى حصلت قناتي. اذا شباب، الفائز بالمسابقه الاولى مرتضى رضاوي، الوحيد جاب الهدف وله نقطة، واحد اصفاره. وصلنا للعبة تحدي القوة، اللي يدفع هاي السيارة ابعد مسافة خلال 15 ثانية، منو ابعد واحد يوصلها راح يحصل على نقطة. المتنافس الاول، تفضل تفضل. okay. اربع تريلات مرة جرب. أربعة قليل. أربعة. قليل، يلا تعال تفضل. ابلش. تفضل جانب. حكم داش معاك. دائما بكل بداية ال tire على هذا الخط ونشوف وين يوصل. عندنا 15 ثانية، يلا سلام، جاهز؟ جاهز. روح، انطلق انطلق. حلو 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 حلو، روح روح. 5، 4، 3، 2، 1. اوف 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 اوف. طبعا بكره تمشي نجيب هاي نضرب سيارات مرتضى، اقصد نحط هذا على ال tire. احنا بدينا بال tire، كمل بال tire. والله صراحة سلار يعني صدمني، طلع قوي، ظهر يتمرن يعني. يلا عندنا المتسابق الثاني احمد Games. يلا شباب. جاهز؟ جاهز. 1، 2، 3، روح انطلق. كفو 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 كفو، بعد قدامك هواي، شد حيلك. سلار بعيد. 5، 4، 3، 2، 1. خلاص اوف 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 اوف. عبارة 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 عبارة. لا يا جود احمد جيمز بلينغهام. انا المتسابق HB راح يسوي skip يعني، okay. حالة صحيح، حالة صحيح. نسكب يعني، okay. يلا كارتونه بالكراتين. يلا 1، 2، 3، روح. يلا كارتونه حلوة حلوة بالكراتين، حلوة بالكراتين معضل. روح روح روح. عندك 5، 4، 3، 2، 1. اوف، شيل ايدك شيل ايدك شيل ايدك. بعد احمد جيمز بالصداره، ما يحتاج نروح نشوف الحصوايه. يحتاج يعني. ما يحتاج، ما ما يحتاج. يحتاج تطلع لهم النتيجة النهائية يعني. رجاء شباب، الكارتونه ظلمتني، رجاء. اي بقى مرتضى هو يعني لازم تنزل وتدفع سيارتك بنفسك. من اللي يصعد يتحكم بال steering ما ادري. يلا مرتضى، وضعية الاستعداد رجاء. 1، 2، 3، انطلق. يلا بالروض، يلا. روح. دوس، يلا مرتضى، يلا. والله كفو، لا يعبرني. يلا رضاوي، حيل. والله يعبرني. يمكن هدها ما راح يعبر. اترك. no way، لين هديتها ما راح تعبرني. المفروض ما تزهق. غريبة غريبة غريبه، شلون؟ تعادل. على النص. نص ال tire وين؟ هاي الحصوايه انا عايفه بالقاع. ادري كانت على نص ال tire. نص ال tire. لا انا عابر. يلا احمد عابر. يلا GG يا احمد والله جيمز. الامانة الان لو ما هادها تطلع لي قدام. نقطة لأحمد جيمز، سجلوا رجاء. ارجع لك سيارتك. يلا يلا. يلا. شكرا مرتضى الرضاوي، مساعدتنا بهذا التحدي. دلل. طبعا راح نفلس سيارة مرتضى الرضاوي. وهذا التحدي يا شباب راح نضم هذا الجوكر، منو يلقاه اول واحد هو الفايز. تعال عندنا بس هاي المساحة، هاي الغرفة، الباب مسدود، بس هاي الغرفة، هاي منا، شوفكم اياها منا. هاي عندنا يعني شوية اثاث عشوائي تقريبا، ممنوع واحد يصعد فوق. هذا الجوكر اللي لازم يصعد، okay، واذا يجي منا من جانب راح يشوفه. صعبة، لازم والله اذا يجي منا والله صعبة، والله اللي يلقاها بطل. يلا خلينا نصيحهم. فوت الفوت. يلا 1، 2، 3. يلا. نقطة كاملة، نقطة كاملة، نقطة كاملة. هاي الغرفة. بس ما حد يطلع برا، ما حد يطلع برا. شباب. كمل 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 كمل. والله اللي قاعد تدري. كمل. والله اللي يلقاها بطل، اللي يلقاها بطل. نقطة كام تسوى النقطة والله. فكروا خارج الصندوق. لحد الآن ما حد مفكر خارج الصندوق. خارج الصندوق. مو انت الصندوق، لا غير صندوق. فكروا خارج الصندوق. فكروا فكروا فكروا، هنا ماكو قص، ماكو هيك جرة واحدة، حتى ماكو لا غش ولا ندليهم ولا شيء. كباب شيء اذا ما شوية شوية نعطيكم مجال اذا ما لقيتوها. لا ما بس هنا. اذا ما لقيتوها نعطيكم hint، نعطيكم. لا لا ما تصعد فوق. بس خلنا power زين. ياخذ high ground. okay. هذيشه. okay. مع الشباب. فكروا خارج الصندوق. شوف سلام يحلف بس عمي. يلا يا شباب. منو يريد hint؟ وين؟ hint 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 hint. ما اريد. عالي. عالي. الا فوق البنك من البيت. عالي عالي عالي. لا ياخذوهم. اليوم HB شغل البنكه يعني حلوة HB، حلوة. توقع شغل البنكه. للاسف لقاها احمد جيم. جوكر باي لعبه افوز. كفو، جوكر. كفو. let's go. نقطة ثانية، نقطة ثانية، go. نقطة ثانية. بالصدارة. والله كفو كفو Easy. كفو. اللي بعده. السلام عليكم شباب. وبهذا التحدي الجديد يا شباب، شوفوا جبت لكم set جديد من النفاخات البالونات، عندنا 8 بالون. تركي مصطفى game over. انا كنت متعزمين هناكم. هلا. ام نفاخات. يلا خل افهمهم، خل افهمهم. طبعا بالبداية اليوتيوبر HB يعني صارت له ظرف وراح يعني، فراح نكمل بس اربعه. طلع من المنافسة للاسف يعني. كارتون شوي تغير وجهه. شوي تحدي. كارتون update نزل على الكارتون مالته. المهم شباب، خل افهمكم التحدي بسرعة. كل واحد له نفاخه، اللي يسويها اكبر وحده هو الفايز. وما طق. اذا طق خسران، طق خسران. يعني بالطفولة نافوخ. محترف. تفضل. زرقاء، برتقالي، وردي، احمر. احمر. الله. تفضل. اسمع التكتيك مالتي جيمي. ولكن اول نفاخه راح اجازف بيها، انفخ. يلا النفاخه الثانية اشوفها. يا شباب، يا شباب، لا حد يباوع على الثاني، انا اثق بيكم. تعال تعال. لا حد يباوع على الثاني، باوع على نفاختك بس. يلا. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة، روح روح روح. لا طق علي، خلي شوية ابتعد يعني. وقت ما تكتفي اكتفي. ويلي، ليش احس راح اصير قمزه هسه؟ لا تبا جيمز، جيمز يمك، ما تكمل، ما تكمل. باوعت، باوعت للامان، اللي باوع ها هي يوقف. Okay، شدها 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 شباب، بس يا عيال متقاربات يعني، شلون راح نعرف؟ لا تباوع. نعم. والله القريبين. What؟ Oh my God. اوقف اوقف. مبدئيا قربوهن على الكاميرا واضحات حتى يشوفون السادة المشاهدين. واحدة بصف الثانية يا عيال، واحدة بصف الثانية. رضاوي، مبدئيا يا عيال كرتونة انا كرتونة الصراحه. كرتونة صغيرة. انا خسران. مال مرتضى ايضا صغيره. مال سلار جابها افضل وزنيه واكبر بالون. والله طوط طوط طوط. نعتذر طبعا. جيراننا مين؟ جيراننا مين؟ راح يعرضونا نقطة يعني. انا اروح يا ولد، ما صوت خطير. لا لا طقهم. لا لا حد يطق. يلا شباب. يلا. انطلقوا. ممنوع اي، اذا القف واحد يباوع يوقف، ما ينفخ زيادة. روح سلار نقطة، سلار نقطة، يحافظ عليها لو لا يحافظ عليها؟ الوزن، ليش احس راح يصير صوت مثل مال قبل شوية؟ حافظ عليها لا تطق. اقول لك حاجه، انا ما احدث. ها هي. بس إذا ما أعطيك. لا نشد، لازم نشد. صعبة مالتي. خلصت خلصت، هاي مستحيل اكو بيها بعد مجال، بيها شوية بعد بس ما يجاز. شديت شديت. What؟ ما تنشد، روح خلينا لازم. تنشد تنشد. شباب شباب، مبدئيا مال احمد جيمز، شوفوا ايش سوى بيها. صارت فانوس يعني. قلوب صارت عملاقه. لا، احمد جيمز فايز. يجي شباب. ما شدها، ما شدها حكم. ما تنشد، ما تنشد. بعد ما تنشد. ما تنشد. شو ذا؟ خشمه من برا. اي نجمرها برا. اي والله برا برا صراحة صوتك. انا ذا قنابل يعني حرفيا يعني. انت ما تكفشها بيش. انا ما تسوي. اي سويها هيك عفوا. مو انت قلت شدها يا حبيبي. خلاص شو تسوي؟ بس إيش- هسه نقطة علي ونقطة احمد. Yep، انا ثلاثة صرت. احمد جيمز ثلاث نقاط. سلام عندنا نقطة. سلار نقطة. مرتضى نقطة. مرتضى نقطة. كارتونة. بقى عندنا يعني التحدي الأخير، قوي قوي شباب. التحدي الاخير من كم نقطة؟ نقطة واحدة. يعني جيمز فايز فايز، فالتحدي الاخير صار ثلاث نقاط. التحدي الأخير نقطتين، فكرة نقطتين. حلوة. أنت منافسة بس. حماسية. تعادل. بحاول زمن زمن. ما لزمها والله الطق، والله ما لزم. تنفجر. ورقة. لا لا اخوان، برا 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 يلا. برا، صرنا مشاكل هذا. يلا شباب، الجولة الأخيرة من ثلاث نقاط. والآن شباب سوينا تحدي القوة، تحدي الرياضة، الطوبة، هسه تحدي معلومات. معلومات. تو ذكاء. كل واحد بيكم له سؤالين، السؤال تذكرون بالنشرة. السؤال بنقطة. أحمد جيمز عندنا ثلاثة، مرتضى واحدة، كارتونة صفر، سلار واحدة. ونسيت اقول لكم الجائزة، انا ما قلت لكم قوية ببداية الفيديو، بس هسه راح اكشف عن الجائزة حتى تركزون. جائزة $1000. What؟ دولار. هسه كاش. دولار. كاش اسلمها قدامكم. يلا. ما عندي، سلمها قدامكم. ماكو لف ودوران. ماكو اي لف ولا دوران. لحد تسوى تسوى. $1000 امريكي. يلا يلا. يلا جاهزين؟ جاهزين؟ يلا نبلش منين؟ من سلام. شو اسئلة سريعة، عندك 5 ثواني بس. اذكر حيوان ينام واقفا. الحصان. حلو، كرتونة. كم تبلغ سرعة الضوء؟ 3، 4. غلط. كرتونة، دولة تنتهي بحرف الدال. 1، 2، 3، 4، 5. سويد. وانت سرعة الضوء 300 ألف كيلومتر بالثانية. اذكر سيارة يابانية. صحيح. صعبة ترى، صعبه. منوعة منوعة. ما هي عاصمة البرازيل؟ سان باولو. يلا صحيح. ما هي أكثر لعبة مبيعا بالتاريخ؟ GTA. ماينكرافت ماينكرافت. من هو أول شخص صعد إلى الفضاء؟ هذا الامريكي. شو اسمه؟ احمد جيمز. وأحمد جيمس. إجابتك غلط، سالب نقطة. سؤال صعب. عملة اليابان؟ ين. صح. والله عشوائي، والله عشوائي. انا ما اخذ غير سؤال. شنو خلصن؟ لا هي لا اصلا غلط. كل واحد له اثنين. صح. ين صحيح. والله فاز احمد جيمز. شباب. فاز احمد جيمز. صورك. صور، خلنا خل اشوف الجائزه. للامانة شباب، ما شفت اي مستوى من المتنافسين، يعني تصعيد تصعيد تصعيد. ترى ما له داعي، خل اشوف الجائزه، انا بدون، انا قدامك. 1000. هاي مو تتنافسون على 1000 دينار في ما لا يكون. لا يا شباب، ماكو ايش نصب، شباب ماكو. تعال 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 تعال.